شباب. التفجيرات 70 شرطي دمرهم. 70 شرطي. عائلات البارحة تهجرت عليك. يا شباب كمل يا اخي. نعم تمام. ليش بس الرجال؟ بس زين، بس زين. وين بيت الهدوء البارح؟ البيت الهدوء البارح شنو هو؟ العيلة شردوها البارح شنو هي؟ ما طيحهم الحرمة، ما ضيعوا الحرمة الشارع. العروبية ما صارت البارح. يا شباب الله يكمل كلامه. فخامة الرئيس جاوب على هذا السؤال الآن في مجلس شورى. ما بس خليني اسولف له كلمة بس. هي على احكام او المرسوم 13 اللي اقره سيادة الرئيس راح تكون على مؤتمر، فاذا اقر مجلس الشعب انه هي راس العين فهي راس العين. تمام؟ واذا ما اقر نقرره عند مجلس الشعب. يا شباب، يا شباب، لا تفرعون الامور يا شباب، بس يكمل الزلمة يا لا تفرعون الامور، لا تفرعون الامور. يعني احنا هذا الزلمة ما عاد اعطيني الاسم العربي العفريت. انت عرفت العفريت؟ طيب طب ايش تقول عنك؟ انت تقول عفريت. مو صح يا اخي، خلوها لمجلس الشعب، خلوها لوحدها. بس طول بالك، بس طول بالك. الموضوع عندنا يا شباب، احنا راضيين على تصميم المناطق، احنا راضيين على تصميم المناطق. بس يا شباب، يا شباب، يا اخي بس اسكت مشان ابو جاي تاخذ وتعطي معانا. يعني كل الحكي لك يا زلمة. يا شباب، مو بالشارع تنحل الامور، مو بالشارع. وقف، كل واحد يطالب من نفسه يا رجل. يا شباب بس لحظة لحظة، مو بالشارع تنحل الامور. وقفتنا مشان جيد خانيكا، لا تفرعون الامور. شباب وقف، عدي من هنا. ما يفوت، ما يفوت، خانيكا يروح ما يفوت بالتسمية عودتنا. لا تفرعون الامور. يا شيخ، يا شيخ، تمام تمام. انت اجتماع اجتماع معاه مو بالشارع، اجتماع معاه، اجتماع معاه. الله اكبر. قلوات ما يقدر يفوت على راس العين. ثوار حسكه. الله اكبر. قلوات ما يقدر يفوت على راس العين. ثوار حسكه. طولوا بالكم يا شباب. التفجيرات 70 شرطي دمرهم. 70 شرطي. عائلات البارحة تهجرت عليك. يا شباب كمل يا اخي. نعم تمام. ليش بس الرجال؟ بس زين، بس زين. وين بيت الهدوء البارح؟ البيت الهدوء البارح شنو هو؟ العيلة شردوها البارح شنو هي؟ ما طيحهم الحرمة، ما ضيعوا الحرمة الشارع. العروبية ما صارت البارح. يا شباب الله يكمل كلامه. فخامة الرئيس جاوب على هذا السؤال الآن في مجلس شورى. بس خليني اسولف له كلمة بس. هي على احكام او المرسوم 13 اللي اقره سيادة الرئيس راح تكون على مؤتمر، فاذا اقر مجلس الشعب انه هي راس العين فهي راس العين. تمام؟ واذا ما اقر نقرره عند مجلس الشعب. يا شباب، يا شباب، لا تفرعون الامور يا شباب، بس يكمل الزلمة يا لا تفرعون الامور، لا تفرعون الامور. يعني احنا هذا الزلمة ما عاد اعطيني الاسم العربي العفريت. انت عرفت العفريت؟ طيب طب ايش تقول عنك؟ انت تقول عفريت. مو صح يا اخي. خلوها لمجلس الشعب، خلوها لوحدها. بس طولوا بالك، بس طولوا بالك. ما عندنا يا شباب، احنا جايين على تثبيت المناطق، احنا جايين على تثبيت المناطق. احنا جايين على يا شباب، يا شباب، يا اخي بس اسكت مشان الله. يعني كل الحكي لك يا زلمة. يا شباب، مو بالشارع تنحل الامور، مو بالشارع. وقف، كل واحد يطالب من نفسه يا رجل. يا شباب بس لحظة لحظة، مو بالشارع تنحل الامور. وقفتنا مشان جيد خانيكا، لا تفرحون الامور. تمام، عدي من هنا. ما يفوت، ما يفوت. خانيكا يروح زواج مع الحميد بالتسميه عودتنا. لا تفرحون الامور. تمام تمام. هسه في اجتماع، اجتماع معاه مو بالشارع، اجتماع معاه. يا.